J'ai les ingrédients pour une dacquoise. C'est pas une génoise, mais c'est une dacquoise. Ici, j'ai 3 blancs d'œufs. Là, j'ai 75 grammes de sucre glace. Là, vous allez voir que c'est marron, mais c'est tout à fait normal parce que j'ai rajouté le sucre, j'en avais plus de sucre glace. Là, j'ai 35 grammes de poudre d'amande. Et là, j'ai 40 grammes de noix de coco. C'est normal qu'il est comme ça marron parce que moi, je vais l'utiliser en fait une petite quantité que j'avais un peu chauffée à la poêle. Du coup, ça donnait cette couleur. Mais sinon, vous pouvez utiliser le noix de coco normal comme on connaît. Et là, j'ai 30 grammes de sucre. Et là, j'ai 30 grammes de farine. Et je commence. غنبدا بهاد البيض. فهنا بعد ما طلع لي واحد شويه البياض نتاع البيض، فغادي نزيد هذاك السكر ديك 30 غرام. Je vais rajouter le sucre après avoir fait monter le mélange. Moi, je vais profiter de rajouter mon sucre avec le sucre qui est mélangé avec le sucre glace. Je vais mettre du sucre glace. وهذاك النوع دو كوكو صافي وغادي c'est tout ce qui est sec, la poudre d'amande, la noix de coco et la farine et le sucre glace. بهذا الغربال هذا اللي عندي اولا تغربلوه بالغربال اللي عندكم عادي وهنا غادي نبدا كنجمع بهذه الطريقه هذه باش ما يطيحليش البيض نتاع البيض. فهنا بالنسبه لو برالان اللي كيسموه لو برالان فهو عباره على سكر غادي ندوبو وواحد لي نوازيت مع اللوز او لا نوازيت او الكركاع او لا كاوكاو اللي بغيتو. فانا هنا عندي الكاوكاو واللوز فغادي نحمرهم. هنا انا عندي السكر غادي نديرو فوق البوطه باش يرجع كراميل، وفي نفس الوقت غادي نحمر اللوز والكاوكاو. كيوجد هذاك السكر كيرجع كراميل بحال هكذا، يعني انا غادي نطفي عليه النار وغادي نزيد عليه هاد اللوز اللي تحمر ليه والكاوكاو.
نغسل ليه هذاك اللوز مع الاخر صافي. كنطفي عليه البوطه باش ما يتحرقليش، وغادي نزيد عليه واحد نص معلقه نتاع هاد العسل هادي، هاد الملحه هادي ملحه هيمالايا. خليهم بهاد الطريقه هادي كيبردوا، فكنخليهم هكذا يبردوا مزيان حتى كيشدوا في راسهم، كيرجعوا بحال النوغه هكذا. يعني كناخذوا هاد الطحانه اللي كطحن، الا كانت عندكم ديك الطحانه نتاع القهوه فكتكون احسن. شوفوا هنا كيفاش كيرجع، يعني بحال هذاك اللي كنشريوه برا الزنقه. فغادي نحاول غادي نبدا كندير هاد اللوز والكاوكاو. هنا كناخذوا الشوكولا، كناخذوا الشوكولا الكحله يعني النوار، وكناخذوا دوك داك لي كريب دونتيل، وكناخذوا داك لو برالان بعد ما كنكونوا طحناه، واحد شويه نتاع لاغوم فاني، وشويه نتاع اللوز كيكون مهرمش اولا اللي بغيتو. يعني كريب دونتيل كيكونوا بحال هكذا، راهم كيتباعوا في الاسواق، يعني موجودين بكثره. انا هنا كنت خديتهم على لو كلير. فمن بعد كنخلطوا يعني ديك الشوكولا كندوبوها، كنخلطوها مع لو برالان مع لي كريب دونتيل اللي كنكونوا هرمشناهم بيدينا، وكنديروهم. هذه الطبقه الاولى اللي غتجي من فوق لا داكواز. هنا كنزيد واحد شويه نتاع لاغوم شوكولا، كنزيدها باش كتزيد تعطي واحد لو غو. وكتاخذوا هذاك اللوز مهرمش اولا كاكاويت اولا كاوكاو اولا اللي بغيتو، يعني اللي متوفر عندكم ماشي مشكل، ما كاينش ماشي مشكل، ما تقدروا تستغناو عليه. لو سيركل اللي غادي تخليوه فيها باش يشد لكم العماره، فكتاخذوا هذوك الجوانب كتخليوهم دو كوتي، يعني تقدروا تستعملوهم في بوب كيك ولا في اي حاجه، ولا تيراميسو ولا في اي حاجه. صافي كتاخذوا هاد لا داكواز كتحطوها على واحد الطبسي او لا طبق اللي غتحطوه فيه، وتحطوا عليها هذاك لو سيركل، هذاك اللي اختاريتوه مربع اولا كيف ما بغيتو. كتاخذوا ديك الحشوه الاولى نتاع البرالان مع لي كريب دونتيل مع الشوكولا و لاموند كونكاسي، وكتحطوها كطبقه جوجه في يعني الطبقه الجوجه نتاع الكيك نتاع الكاطو، وكتكيو يعني عليها غير بالماء. المهم هنا كناخذوا 40 سنتيلتر نتاع لا كريم فريش، لان وخصها تكون ضروري بارده باش تطلع لكم، حيت سينو راه ما تطلعش. يعني 40 سنتيلتر دو كريم فريش ليكيد entière, on va dire 2 cuillères à soupe de sucre en poudre, un verre d'eau et quelques gouttes de vanille et 3 jaunes d'œufs et 200 grammes de chocolat en poudre, de chocolat à dessert. Là, la première chose, je vais mettre du sucre avec de l'eau et je vais le laisser vraiment un sirop. في هذا الأثناء كنخليه كيطيب السيرو، وكنطلع لا كريم شانتي. كناخذ صفار نتاع البيض
وكنطربو مزيان يعني حتى كيتضاعف الفوليوم ديالو. المشكل انا هنا عندي الباتور الكتريك طاح لي اون بان، دار هديه، فاضطريت ما عرفتش كيفاش غادي ندير. فغادي تشوفوا معايا في الوصفه موديفيت ان تي بو كيف ما قديت موديفي. الحمد لله طلع داكشي كيف ما بغيت. مي هنا المهم كيتضاعف الحجم ديال صفار البيض، وكنزيدوا عليه داك السيرو غير بشويه مع واحد القطيره نتاع لافاني باش ما يبقاش فيه ديك الريحه نتاع الصفار نتاع الزفره نتاع البيض. وهنا كنزيد هذاك السيرو نتاع السيرو كيكون يلاه عاد سخون، وكنطرب وكنزيد يعني هذاك السيرو هو اللي كيطيب لي داك الصفار نتاع البيض، حيت هنايا الوصفه صافي ما كطيبش حدها هنا. فانا بهاد بواحد الطريقه اخرى يعني باش نحاول انني نطلع الصفار تاع البيض، حيت ما طلعليش مالوغوزمون بهذا الفوي هذا اللي يعني ماشي كبير ماشي ما سمحليش انه يطلع نورمالمون. حدو هنا وكيطيب صافي كيطلع كيضاعف الفوليوم صافي. وكنساليو مع الوصفه. انا شنو درت؟ انا مشيت طيبت شويه نتاع درتو على النار وبديت كنطربو مزيان. نتمنى تكونوا فهمتوا لي برينسيپ. يعني راه حتى ليطاب اللي دازت راه صافي نورمالمون كيكون ضاعف الحجم تاع البيض، وكيكون كنزيد له داك السيرو محدو سخون كيطيب داك الصفار نتاع البيض، يعني صافي كيحبس حدو تما. فانا مع الطراب الكهربائي ضاع لي خديت الصفار نتاع البيض طربته. انا كنطربوه هو كيسخن، شديت جيلاتين حطيتهم مع الماء تذاب مزيان ودرتو في هذاك الصفار نتاع البيض، حيت ضروري خص يكون البيض يكون شويه سخون باش كيذوب فيه داك الجيلاتين وباش كيتماسك مزيان. صافي من بعد هذيك هي خديت شوكولا ذوبتها حتى الحالتين يعني بجوج بهم ناجحين ما كاين حتى مشكل. هنا الشوكولا زدتها على لا كريم شانتي باش رجعت لي اون موس، وخلطتهم مزيان مع بعضياتهم. رجعت اون موس هكذا شاده راسها وخلطتها مع هذاك الصفار نتاع البيض اللي قلت لكم كيطلع وكيضاعف الفوليوم ديالو. صافي هنا بعد ما كنحط هذيك الطبقه الثالثه، حيت كاينه لا داكواز هذاك لو بخالان وهذه لا موس وشوكولا اللي كتكون فيها صفار تاع البيض. حتى هو كيف ما قلت لكم كنخلطوا كلشي مع لا موس وشوكولا. كترجع الطبقه النهائيه كيف ما كتشاهدوا هكذا. كناخذ واحد المعلقه اولا واحد سباتولا اللي باش كنقاد بها الوجه بحال هكذا، وصافي كندخلها كندخلها للثلاجه. بحال بريكي بحال هذا الا عندكم، علاش لا. وغادي تحاولوا انكم ديكوليوه حيت كيكون بارد، فغتحاولوا تمشيو على هاني كيف ما قلت. الا ما عندكمش استعملوا موس عادي وديكوليو. وفي الاخير كنديروا رشه نتاع شوكولا بودر. وهنا كيف ما كتعرفوا جميع النساء او المراه كتبغي داك الوقت نتاع الديكوراسيون، يعني ديك التوجاد وداك الشيء اللي حطيناه ووجدنا كنبغيو نعطيو له قيمه وكنديروا له واحد الديكوراسيون هكا تكون خفيفه وشموع، يعني كيعطي منظر زوين. وانا هاد المرحله هذه كنحماق عليها، كيعجبني نحط وكنعجبني يعني كاع دوك الحويجات اللي كنكونوا مخبعينهم ماشي ضروري اننا نخليوهم للضياف، ضروري خصنا نستمتعوا بهم حتى حنا. صافي هنا كنت درت واحد الحليوات الوليده البناتي اولا حتى الولدي، يعني كنت وجدت هكا حليوات بهذا الشكل هذا. وحطيت يعني اكيد طبق نتاع التقديم. الطبق اللي كيعجبو راجلي بزاف هو انه كيعجبو واحد لي ليغوم فارسي
شي نهار ان شاء الله غادي نحاول انني ننزلهم على القناه ونبارطاجيهم معكم. وبهذا نخليكم مع الفيديو و اتري بيانتو ان شاء الله. ما تنساوش انكم تدعموني باللايك وما تنساوش لي كومونتير، يعني كيحاولوا انهم يشجعوني رغم انه الفيديو كياخذ معايا وقت طويل يعني باش كنوجدو. ما الحمد لله كنحاول انني ما نغيبش، مره كنحاول انني نحكي في الفيديو باش نبقى مستمره في هذه القناه ان شاء الله. نتلاقاكم ان شاء الله في فيديو جاي ان شاء الله، وخليت لكم الراحه. الفيديو وصل للاخر ديالو، فاحنا غادي نحتفلوا بعيد الميلاد ونشوفكم على بركه الله في فيديو جاي ان شاء الله، وتبقوا على خير. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نبارطاجي معكم كيفاش بدلت صباغه البيت بنتي وبدلت لها يعني البيت ديالها كله. وكذلك غادي نشوفوا الارنب او اللابان اللي جبناه، وتابعوا معايا الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامه.